شوف كيبقى الملخص الاخر الحياه. صعيب تقهر واحد الحياه وما قهراتوش، وصعيب تطيح واحد الحياه ما طيحاتوش، وصعيب تهرس واحد الحياه ما هرساتوش، وصعيب تطيح واحد في عز الازمه ديال بصح اللي كدوزتي فيها غير ربع تولي عندك الزبده بلاصه المخ، وكتلقاه مبتسم وفرحان وناشط وما عندوش مشكل. كتلقى عنده كيربح كالخساره، ما بقاش عنده خوف من الخساره ديال شي حاجه، ولات عنده متعه الحياه في الخساره وما بقاش مشكل. فهمتيني ولا لا؟ هاد النوع هادو هما الاقوياء بصح، لان دائما غنبقى نقولها